أهلا بيكو. كتير مننا بيشوف عمليات الضرب اللي بتتكرر ورا بعض دي وبيحس إنها طويلة ومملة شوية. طب عمركم فكرتوا لو في طريقة مختصرة زي اختراع كده يخلينا نكتبها في ثانية؟ النهاردة بقى هنكتشف الأداة دي بالظبط، القوة والأسس دي اللي بتحول التكرار البسيط ده لقوة رياضية بجد. طيب خلينا نبص مع بعض على الشاشة كده. شايفين المسألة دي 3 في 3 في 3 في 3؟ كتابتها كده طويلة شوية صح؟ يعني أكيد في طريقة أذكى وأسرع من كل ده، تفتكروا ممكن تكون إيه؟ الحل ببساطة هو الأسس. بدل ما نقعد نكتب المسألة الطويلة اللي فاتت دي، بنحولها لشكل صغير ومختصر زي ما بنشوفها في كتب الرياضيات. الفكرة هنا مش بس إنها بتوفر وقت ومجهود، لأ، دي تعتبر حجر الأساس لمفاهيم أكبر وأعمق بكتير في الرياضيات. تمام قوي. يبقى أول خطوة عشان نعرف نستخدم الأداة دي صح لازم نفهم الأول إيه هي بالظبط القوة والأسس دي. يلا بينا نفصصها كده حتة حتة ونشوف مكوناتها الأساسية. بصوا، القوة أو الباور هي الشكل المختصر ده كله على بعضه، وده بيتكون من جزئين أساسيين. الرقم الكبير اللي تحت ده بنسميه الأساس أو البيس، وده هو الرقم اللي بيتكرر. أما بقى الرقم الصغير اللي مكتوب فوق ده، فده هو الأس أو الإكسبوننت، وده اللي بيقول لنا نكرر الأساس ده كام مرة. يعني لو رجعنا للمثال بتاعنا الأولاني، التلاتة هي الأساس والأربعة هي الأس. سهلة اهي. وعشان الفكرة تثبت أكتر في دماغنا تعالوا نشوف كم مثال مختلف. لو عندنا 7 مضروبة في نفسها 4 مرات، بسيطة خالص، هتبقى 7 أس 4. طيب افرض الأساس ده كان رقم سالب، زي مثلا سالب 2 في سالب 2 في سالب 2. هنا بنحطها بين قوسين عشان تبقى واضحة، سالب 2 أس 3. والأحلى من كده كمان إن الفكرة دي بتنفع حتى مع رموز. يعني لو عندنا حروف متكررة، بنجمع كل حرف شبه بعضه ونحط له الأس بتاعه. تمام جدا، كده احنا عرفنا ازاي نكتبها بشكل مختصر وذكي. طيب الخطوة اللي بعد كده ايه؟ اكيد طبعا ازاي نحسب القيمة بتاعتها بقى. يلا بينا نشوف ازاي بنحول الشكل ده لرقم نهائي نقدر نستخدمه. يعني مثلا لو عندنا حاجة زي 2 أس 3، دي معناها ببساطة إننا بناخد الأساس اللي هو 2 ونضربه في نفسه 3 مرات بالظبط كده، 2 في 2 في 2، والنتيجة في الآخر طبعا بتطلع 8. وهنا بقى بنشوف واحد من أهم استخداماتها العملية، وهو تحليل الأعداد لعواملها الأولية. يعني لو بصينا على رقم زي 64، هنلاقي إننا ممكن نفككه ونكتشف إنه عبارة عن 2 مضروبة في نفسها 6 مرات. فبدل ما نكتب الصف الطويل ده كله، بنختصره بكل بساطة في 2 أس 6. طيب ايه رأيكم في تحدي صغير؟ جربوا كده بنفسكم. لو عندنا الكسر ده 1/3 كله مرفوع لأس 3، يا ترى قيمته هتطلع كام؟ ممكن توقفوا لحظة وتفكروا فيها، وبعدين نكمل ونحلها مع بعض. يلا بينا نشوف الحل خطوة بخطوة. أول حاجة هنعملها إننا هنفك الأس ده، يعني هنكتب الكسر 3 مرات جنب بعض. بعد كده الموضوع بيبقى ضرب عادي جدا، بنضرب اللي فوق في بعض اللي هو البسط، يعني 1 في 1 في 1، واللي طبعا بيطلع 1. وبعدين نعمل نفس الكلام مع اللي تحت المقام، 3 في 3 في 3، ودي بتدينا 7، وبكده النتيجة النهائية تكون 1/27. طيب دلوقتي بقى خلينا ندخل في نقطة مهمة جدا، وساعات بصراحة بتلخبط ناس كتير: الإشارات. يعني إيه اللي بيحصل لما يكون الأساس بتاعنا ده رقم سالب؟ يا ترى النتيجة في الآخر بتفضل سالبة ولا بتتحول لموجبة؟ ركزوا كويس قوي في المقارنة دي. في المثال اللي على الشمال عندنا سالب 3 أس 2، يعني سالب 3 في سالب 3، وزي ما احنا عارفين سالب في سالب بيدي موجب، فالنتيجة 9. لكن بصوا على المثال التاني، سالب 3 أس 3، هنا بنضرب سالب في سالب في سالب، فالنتيجة بترجع تاني سالب 27. واخدين بالكم من النمط اللي بيتكون؟ من هنا بنطلع بقاعدة بسيطة جدا. لو الأساس بتاعنا سالب والأس رقم زوجي زي 2 4 6، الإشارة السالبة دي بتتلغي والنتيجة دايماً بتطلع موجبة. أما بقى لو الأس رقم فردي زي 3 5 7، الإشارة السالبة بتفضل زي ما هي والنتيجة بتطلع سالبة. القاعدة دي هتسهل الحسابات جداً. شايفين كلمة انتبه الكبيرة دي؟ دي محطوطة هنا لسبب مهم جداً جداً، وهو إن ترتيب العمليات الحسابية وخصوصاً وجود الأقواس ممكن يغير النتيجة النهائية تماماً. المقارنة دي بتلخص كل حاجة. لما بنحط سالب 5 بين قوسين ونرفعها لأس 2، ده معناه إن الأس بيتطبق على كل اللي جوه القوس، يعني على الخمسة وعلى الإشارة السالبة.
عشان كده النتيجة بتبقى موجب 25. لكن لو بصينا الناحية التانية من غير الأقواس اللي الأس هنا بيتطبق على الخمسة بس، والإشارة السالبة كأنها مستنية بره، فالنتيجة في الآخر بتبقى السالب 25. شايفين الفرق الضخم اللي ممكن يعمله قوسين صغيرين؟ ودلوقتي وصلنا لآخر جزء معانا، واللي فيه قاعدتين ممكن يبانوا غريبين شوية في الأول. يا ترى إيه اللي بيحصل لما الأس يكون صفر؟ ويعني إيه أصلاً أس بالسالب؟ طيب، بدل ما أقول لكم القاعدة على طول، تعالوا نكتشفها بنفسنا. بصوا على النمط ده. 3 أس 3 بتساوي 27. لما الأس قل وبقى 2، النتيجة بقت 9. لما قل كمان وبقى 1، النتيجة بقت 3. ملاحظين حاجة؟ كل مرة بننقص الأس 1، إحنا في الحقيقة بنقسم النتيجة على 3. طيب، يا ترى لو كملنا على نفس النمط ده، إيه هتكون قيمة 3 أس 0 واللي بعدها كمان؟ بالظبط كده. لو مشينا ورا النمط اللي شفناه، يبقى الخطوة اللي عليها الدور هي إننا نقسم آخر نتيجة وصلنا لها، اللي هي 3 على 3 كمان مرة. و3 على 3 بتساوي كام؟ 1. ودي هي القاعدة الذهبية للموضوع ده. أي رقم في العالم ما عدا الصفر طبعاً، لما نرفعه للأس صفر، النتيجة دايماً بتكون 1. والقاعدة دي قوية جدا وبتنطبق على أي أساس، حتى لو كان رقم سالب. يعني لو قلنا سالب 4 أس صفر برضه هتساوي 1. بسيطة ومباشرة. طيب، نيجي بقى للأس السالب. فاكرين النمط اللي كنا ماشيين عليه؟ بعد ما وصلنا لل1، المفروض الخطوة الجاية نعمل إيه؟ نقسم ال1 ده على 3 كمان، وده بالظبط اللي بيوصلنا للقاعدة التانية. الأس السالب ببساطة معناه المقلوب. يعني عشان تحول الأس السالب لموجب، كل اللي محتاج تعمله هو إنك تقلب الأساس. يعني مثلا 3 أس سالب 2، دي هي بالظبط 1 على 3 أس موجب 2، واللي في الآخر بتساوي 1 على 9. ممكن نتخيل إن الأس السالب ده كأنه بياخد القوة كلها وينزلها من البسط للمقام. عظيم جدا. يبقى إيه أهم النقط اللي محتاجين نطلع بيها من شرح النهاردة؟ أول حاجة إن القوة هي طريقة مختصرة وذكية للضرب المتكرر. تاني حاجة، لو الأساس سالب يبقى الأس الزوجي بيدي نتيجة موجبة والأس الفردي بيدي نتيجة سالبة. تالت حاجة، أي رقم غير الصفر طبعاً، أس صفر نتيجته دايماً 1. وآخر حاجة، إن الأس السالب معناه ببساطة إننا بنجيب مقلوب الأساس. ودلوقتي بعد ما عرفنا أساسيات وقواعد اللعبة دي، خلينا نفكر في السؤال ده. إزاي ممكن نستخدم نفس الفكرة البسيطة دي عشان نوصف حاجات ضخمة جدا، حاجات خيالية زي المسافة بين النجوم والمجرات، أو العكس، حاجات صغيرة لدرجة إننا مش بنشوفها زي حجم الذرة؟ هنا بالظبط بتظهر القوة الحقيقية للأسس، إنها بتنقلنا من مجرد أرقام بنحسبها لعالم تاني خالص من العلوم والاكتشافات.